هلا شلونكم حبايب؟ هلا مشتاقين؟ هلا. اليوم التقينا انا وبنو. شو نسوي ضايجين؟ بدنا نصجع. طلعنا والله على البحر اليوم، التقينا بدينيز منطقتنا القديمه، فقلنا خلي شويه نصور نسلم عليكم وسولف لكم على الطاقه اللي بالخريف شنو هي ومساوئها وسلبيات الخريف وشنو يأثر على الإنسان، على سيكولوجية الجسم والدماغ والفكر والأكل والمعدة، كل هذا يأثر. شوية نسولف وأذن العصر عندنا وهسه شوي نروح على البحر همينه نسولف. يابا شوية بان يعني دا تنشركم، يعني بارحة طالعة عيننا فارس وخيال وصاعدة صاعدة على حصان، بس أنا زعلانة ما أخذت غير تاخذني يا صاعدة حصان. تقبلون؟ الأسبوع الجاي تعال، الأسبوع الجاي هم حنروح. ما عزمتني اياها ركوب الخيل، اكو مكان ركوب الخيل زين، فما عزمتني. يابشوا عليكم باللايكات وياها والمشاهدات، ترى تنزل شغلات كلش حلوه. السلام عليكم ابله. هاي الحجيه نقول لها السلام عليكم ابله هنا، ونروح على البحر شوي. يلا هسه سمعتوني ايش قلت لكم؟ لا تزعلوني. يلا خلينا ندير الكاميرا تفرجون شويه، وابدا العصر شويه اصور لكم وراها كمل السوالف على الخريف واروح اصلي. واليوم صيام الحمد لله والشكر، صايمه مال الاثنين والخميس، يتقبل الطاعات. اللهم ربي يسر امركم امرنا وننزل على البحر شويه. يلا حبايب لا تنسون شنو؟ البانو لايك حلو، هذا احبه، والي لايك الحلو، هاي عين البانو وعين الي. يلا حبايب نكمل تصوير لا تنسوها. يلا نروح وننزل على البحر نسولف على الطاقة السلبية والإيجابية. حبايب قلبي انتو، هذا الخريف يبقى شهر، وخصوصا من 11 أو من 30/10 إلى يوم 7/11 بسلبية كلش تأثر على الدماغ، على الجسم، على الأمعاء. والحل عن دراسة ترى حبايب، رجاء تكثرون من الاستغفار، تكثرون من التصدق، والأهم من هذا كليته أكل اللحم، أكل اللحم، أكل الحلويات شوية قللوها عليكم بالخضار، الفاكهة، خصوصا الخضار، السبيناخ، الخس، معدنوس، أنواع الخضار اللي عندكم كثروا منها خلال هاي ال7 أيام، من يوم 30/10 إلى يوم 7/11 ضروري، لأن هذا حتصل سلبية على الجسم، لأن يبدأ الجسم يتيبس بسبب دخول الشمس بالأبراج ويا المريخ، فهذا كله يأثر على الطاقة بالجسد وبالفكر، حتى النفس رضيق، حتى تقعدون الصبح تلاحظون نفسكم متعاجزين. بالعراق أو الدول اللي هسه بها جو حار، نوبات على غفلة تفتحون الشبابيك غلط. شوف كان أبوي الله يرحمه كان عنده مقولة يقول يرحم أهلكم: لا تأمنن من الخريف وطيبه فالماء عذب والهواء خطاف. الماء حلو بس الهواء يخطف، يأذي، يمرض، حتى يكون بيه يدخل يعني بعد الشر عنكم أشياء سفلية هي الجن طبعا، نعوذ بالله منهم، عذن يحضرون. ودائما اذكر الله، اقرأ قرآن، صيام اثنين خميس، وجهد الإمكان لا تشبعون نفسكم بالأكل، يعني الحلويات امتنعوا عنها، واللحم يعني امتنعوا. عليكم بالعصير، المي كثروا من المي، يوميا تتحممون ضروري، مي دافي حتى الجسم يستمد الطاقة اللي بيها الرطوبة، لأن حق التيبس الخريف شلون هسه الأشجار قامت تبدي تيبس مال الخريف وتوقع. فحبايب اخذوا نصيحتي، قلت لكم كثروا من العصائر، من السوائل، من الأشياء الخضراء، اوكي، الفاكهة، واللحم ممتنع منه لمدة 7 أيام، من 30/10 إلى 7/11. هذا فيديو قصير حبيت أسلكم إياه وشجبكم هنا، راح أسكت استمدوا الصوت الطاقة الإيجابية من البحر. حبايبي أنتوا إن شاء الله يا ربي بحق الأرض والسماء اللي الله خلق، هاي السماء الشاسعة وهاي الأرض والبحر، ينطيكم يرضيكم بكل موجة، بكل موجة تيجي إن شاء الله يبعد عنكم كل الهموم. خمس دقائق استرخاء بس، اسمعوا وادعوا.
هاي دقائق الاسترخاء. وادعو الله الكريم رب العرش العظيم أن يعطيكم ويفرج همومكم ويسعدكم ويبعد عنكم كل داء ووباء وسيء أسقام. أهلي وحبايبي بلادي وكل بلاد المسلمين والمؤمنين، كل من آمن بالله كتب السماوية، من المسيح من اليهود من كل الأديان اللي آمنوا بكتب الله السماوية. فيديو قصير حبيت تستمدون شوية طاقة إيجابية حبايبي أنتوا، وأحبكم في الله. وإن شاء الله الأيام الجاية هم فيديوهات جديدة، وشوية تعب نفسكم بالمشاركات حبايب. شو ذلك النوارس بانو اليوم بانو خوش، ما عندنا شي، فارغين جينا على البحر. تعال نصور هذول النوارس. اللهم يستر عليكم على كل البلاد يا رب العالمين، فرج همومكم يا الله، حقق أمانيكم إن شاء الله حبايب. عندي دعاء حلو إن شاء الله بالفيديو القادم أنزلكم إياه، ودائما ترددوه، خصوصا الصبح من تقعدون، وكل ما تكثرون من صورة الواقعة وهي صلاة الفجر، مثل صلاة الفجر وبعدها 41 مرة على 41 يوم ورا سورة الواقعة الفجر عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله الله الله، شلون آية عظيمة والله، صار لي سنة ما قاطعتها. تدرون هذه شنو رب العزة سبحانه من ينطيكم ولسوف يعطيك ربك فترضى 41 مرة تقولها ورا صلاة الفجر على 41 يوم، ما تقطعوها. باللي تريدوه انتوا انووا عليه، النية تريدوها انتوا. شنو تريدون تنون؟ على رزق، على زواج، على عافية، على شغل، على سفر، على إنسان يحب حبيبته أو حبيبة تحب إنسان، حبيبة تحب حبيبها، ويريدون زواج بالحلال. تدعي فادعوا والله يستجاب. رب العزة سبحانه قريب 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 من دعوة الداعي إذا دعاه. دائما توكلوا عليه، طلبوا منه، لأنه ما يعوفكم حاشا لله، وينطي ويحقق لكل إنسان صادق بالنية مالته، لأن الله يباوع على القلوب، الله رب قلوب سبحانه. يلا حبايب، هذا فيديو القصير لأنه همين اروح أصلي. إن شاء الله الله يعطيكم ويرضيكم ويحقق أماليكم ويسعدكم حبايبي. مع السلامة. لا تنسون بلايكاتكم الحلوة. الله وياكم حبايبي.